السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي متابعين قناة الرياضيات مع إيمان عبد الله وسؤال هندسة، وهذا السؤال من ألمانيا. أوجد مساحة المثلث الأصفر. معنا هنا كما نرى الشكل الموجود معنا فيه موجود مستطيل موجود هنا مساحته معلومة 135 متر مربع. يعلوه هنا مثلث قائم طبعا الزاوية مساحته 81 متر مربع. هنا على الجانب الأيسر في مستطيل أيضا مساحته 108 متر مربع. أسفل المستطيل ده موجود فيه مثلث قائم الزاوية باللون الأصفر. المطلوب إيجاد مساحة هذا المستطيل. طبعا يمكنك تثبيت الفيديو ومحاولة إيجاد الحل بنفسك. على بركة الله نبدأ مع بعض عرض الفكرة وعرض الطريقة. لكن رجاء اللي بيشوفنا لأول مرة اشترك في القناة ويفعل زر الجرس ليصله كل جديد، والباحث على أسئلة الهندسة يجدها في قائمة تشغيل في قائمة بعنوان اختبارات الهندسة، بجانب قائمة أخرى لأساسيات الهندسة ودروس وشروحات الهندسة. الحقيقة احنا هنبدأ النهاردة بطريقة حل مختلفة نوعا ما، لأن حلنا نوعيات مشابهة بطرق مماثلة، لأن لها أكتر من حل. فأنا هحل بطريقة مختلفة نوعا ما. هنبتدي ان احنا نشوف هذه الفكرة والطريقة ان شاء الله. اتمنى انها تنال اعجابكم، وطبعا ارحب بكل الحلول موجودة في التعليقات نراها. الابداع مطلوب مننا جميعا. لو جيت ان انا ابدأ من مساحة المستطيل اللي في الاسفل هنا 135 متر مربع. طبعا مساحة المستطيل انت تعلم انها بتساوي الطول في العرض. فاحنا هنا ما احناش عارفين الطول والعرض. لو رمزنا هنا اكس وهنا واي، فبالتالي طبعا هيكون هنا واي، ونفس الشيء هيكون هنا ايه اكس. فبالتالي هنا الجزء ده هنبتدي نقول ان ال 135 اللي هي بتمثل المساحة 135 اللي هي بتمثل مساحة المستطيل دي عبارة عن ايه اكس مضروبة في ايه في واي. يبقى هنا اكس ايه واي. جميل جدا. طيب ممكن ان احنا نخلص الموضوع ده كمان، نبتدي ان احنا نقسم على اكس للطرفين. طبعا هنا بالقسمة على الاكس، هنا تقسم على اكس وتقسم هنا على اكس. فبالتالي الاكس هنا مع الاكس، يبقى اذا اطلع من كده ان الواي هنا بتساوي ايه؟ بتساوي 135 على كام؟ على اكس. طيب نبتدي ان احنا نروح لحاجة تانية، اللي هي هنا عندك المستطيل اللي موجود في الاعلى. هنرمز طبعا هنا بالضلعين الموجودين طول والعرض. هنا ممكن نقول هنا بي وهنا ال. فبالتالي هنا هيكون بي، وهنا طبعا هنا ال ايضا. فبالتالي هيكون ال 108 اللي هي المساحة المعلومة بتاعتنا بتساوي ال مضروبة في ايه؟ في البي. طب لو جيت ان انا اقسم هنا بالمرة على ال، لما تقسم على ال للاطراف كلها، هنا هيكون معاك هنا ايه؟ طبعا ال ده هتروح مع ال، يبقى اطلع من كده ان البي بتساوي ال 108 على كام؟ على ال. هنا خدنا ايه؟ البي جبناها. طيب هنبتدي نروح للمعلوم عندي التاني الاخر ده، اللي هو مين؟ المثلث. مساحة المثلث تتعلم ان هو بيساوي نص القاعدة في الارتفاع، والمساحة معلومة معانا، يعني الواحد وتمانين دي هتساوي كام؟ هتساوي نص القاعدة اللي هي واي والارتفاع بي، يعني نص واي مضروبة في ايه؟ في بي. طيب هنا خلي بالك من الجزء ده. يبقى الواحد وتمانين اهي بتساوي، هنا عندك النصف، عندك نعوض عن قيمة مين؟ الواي. الواي انت جايبها بكام؟ اهي العدد ده، يبقى النصف مضروب في كام؟ مضروب في هنا المية خمسة وتلاتين على كام؟ على الاكس، مضروب في مين؟ مضروب في البي. تمام. يبقى نقف عند الجزئية دي. طيب بنروح هنا للمثلث المطلوب إيجاد مساحته. أنت تعلم إن مساحة المثلث طبعا هي بتساوي نص القاعدة في الارتفاع. طبعا المساحة أنا لا أعلمها هنا، فبتساوي هكتب نصف القاعدة في الارتفاع، يعني هنا ال في هنا في اكس، يبقى نصف في ال اكس في اكس. هنا بالعودة مرة أخرى وتعويض عن قيمة بي اللي احنا كنا جايبينها هنا. يبقى هنا واحد وتمانين أهي بتساوي كام؟ بتساوي النصف مضروبة في المية خمسة وتلاتين على الإكس، مضروبة في كام؟ هنا البي قيمتها مية وتمانية على كام؟
على ال. يعني هنا لو جينا نقول أيضا يبقى ال81 أهي بتساوي، هنا ممكن نقول هنا نضرب بقى البسط كله في بعضه، هنا يبقى ال135 في كام؟ 135 في هنا كام؟ ال108 أهي 108 على هنا موجود معاك 2 اللي هي بتاعت النص دي، 2 مضروبة في ايه؟ في الاكس ال، في هنا اكس ال، يبقى مضروبة في 2 اكس ايه؟ ال. هتلاحظ ان احنا مهمتنا ان احنا نوجد الاكس ال عشان مساحة المثلث اللي موجودة هنا، فبالتالي هنقول هنا بالضرب في اكس ال، يبقى انا هضرب هنا في اكس ال، يبقى هنا في اكس ال، يبقى انا هضرب اكس ال طبعا في مين؟ في الطرفين، يعني هنا في ايضا اكس ال في للطرف هنا والطرف هنا، فبالتالي هتختصر الاكس ال دي هنا مع الاكس ال المتواجده هنا، فهيكون معاك هنا ال81 اكس ال، ال81 اكس ال دي بتساوي هنا ال135 مضروبه في كام؟ مضروبه في ال108 اهي، في ال108 على كام؟ على هنا الاتنين. طبعا مع الاختصارات انت هتقسم كده، مع الاختصارات هتقسم برضو على ال81 عشان تتخلص من ال81 اللي موجودة هنا، يبقى بالقسمة على 81. لما تقسمها على ال81 للطرفين يبقى عن ال81 دي هتروح خلاص، يبقى معاك هنا الاكس ال دي بتساوي هنا ال135 مضروبة في ال108 على الاتنين مضروبة في كام؟ مضروبة في ال81. أنا بلاحظ إن عملية الضرب بعملها بين أقواس، أو إن أنا أعمل نقطة عشان نخلفها عن الإكس. طيب الناتج ده مع الاختصارات هيكون معاك هنا الناتج الإكس ال دي هتساوي مع الاختصارات دي هيكون بتساوي كام؟ بتساوي 45.2. يعني إذا أنا وصلت إن الإكس اللي بتساوي 45.2. أرجع تاني أجيب مساحة مين؟ مساحة إيه؟ المثلث المطلوب إيجاده كان بتساوي نص إكس ال. طب أنت الإكس ال جايبها ب45.2، يعني إذا النص أهو هتروح ضربه في 45 هنا و2، هتساوي مع الحسابات بتاعتنا هيكون بيساوي الناتج هنا 45 متر مربع. وهذا هو الحل للمسألة. طبعا في حلول أخرى يمكنك، طبعا كان امتداد هنا وعمل مستطيل وتبتدي أن أنت حسابات ونفس الشيء هنا وتجيب النسبة بين الشكل، لكن أنا وجدت فيه فكرة نبتدي أن احنا نعرضها، فكرة مختلفة عما عرضناها من قبل. شكرا لكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.